السلام عليكم خوتي خواتاتي العائله الثانيه ديالنا اللي في اليوتيوب بعدا غبره نيت ديال غبره، ولكن غبرنا عرفتي في كاين دور لي الكاميرا، صور لي الهي، صور لي الهي شوف الطيور هذه، شوف باب منظر واعر. انا جيت نرتاح، انا طلعت لي المدينه في قبي، جيت نريح عقلي. شتي في كاين غابير الداير، يلا دور لعندي هنا، دور لعندي هنا، دور زيد دور لقيتيني. بركه عليك. كما قلت لكم خوتي اليوم كنتواجد في واحد البلاصه واعره بزاف، وفي الجنوب ماشي في الشمال. تشوفوا الماء والخضوريه تقولوا في الشمال ولا في الجنوب، غاطس معاكم هنا في الجنوب. ضرب لي على البارتي واعره يا سلام، واخا ما طايحه الشتا ولكن الحمد لله ربي ما نسيناش، ربي مخضرها علينا، الله يبعد علينا. كحراس كحراس هو اللي ميبز الدنيا، اما الله سبحانه وتعالى ناعم علينا. المهم نضرب لكم واحد الدوره، واحد الجوله في واحد البلاصه اللي كنتواجد فيها، واللي هي كاينه في الجنوب ديال المملكه المغربيه. بلاصه زوينه، خليكم معايا. دخلت في واحد البلاصه ما عرفتش واش فيها تسالب. المهم واحد البلاصه مرعبه صراحه، لا كاين الماء هنايا، كاين بزاف، ولكن هاد البلاصه هادي بقيت داخل معاها حتى ما بقى كيبان ليا والو. نمشي نبدل البلاصه، خليكم معايا. هاد البلاصه الاخوان سميتها تاليوان كتواجد في قرب مدينه كرمين، ما كنبعد عليها بوالو. بلاصه زوينه، هاد الواد اللي كيكون فيها هو ديكور زوين صراحه، لا واعر، منظر طبيعي جد خلاب، واعر. بغيت نقرب حدا الماء ولكن كاين هاد الشجار وهادشي ما خلانيش. بلاصه واعر، خليكم مازال نوريكم بزاف.